بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا أعبد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. القاريات ما القارية ما أدراك ما القارية يوم يكون الناس كالفراش مبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية ومن خفت موازينه فأمه هاوية ما أدراك ما هي نار حامية والآديات ضبحا فالمريات قدحا فالمغيرات صبحا فلا سن به نقعا وسطر به جمعا إن الإنسان به لكنود وإنه لذلك لشديد وإنه من حب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا أحصي ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس واشتد أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم لا يحض على طعام المسكين ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع آمن من خوف. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل وجعلهم كعصف مأكول. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا مؤددا يحسب أن ماله أخلدا كلا لينبذن في الحطمة ما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع الأفئدة إن عليهم موقدة في أمر ممددا والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين عملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لا ترمون النذير ثم لا ترمونها عين اليقين ثم لا تسألون يومئذ عن النعيم.